السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا حيهم يا هلا والله مسهلا. اليوم نبي أوريكم شلون الموتر يقف اوتوماتيك إذا عشقت الدي وإذا رفعت الجير وطفيت الموتر، وبس ترفع الجير إذا طفيت الموتر يفتح قفل الأبواب. الطريقة إن شاء الله سهلة وراح أوريكم إياها الآن، لكن بنعيد شرحه للي معهم باترول توهم ضايفين الحساب. أول شيء تسويه إنك تفتح الباب وتسكره، طفي الموتر، يكون الموتر طافي، تفتح الباب وتسكره. قبل نبدأ، ليش نفتح الباب ونسكره دائم؟ لأن إعادة تشغيل السيارة أو إعادة ستارت لازم تفتح الباب وتسكره وتنعاد طريقة ستارت، لأن الباب إذا فتحته وسكرته كأنك مسوي ستارت من جديد، فتبرمج أي شيء، النوافذ، الأقفال. طبعا بعد ما فتحنا الباب وسكرناه نضغط ستارت بدون فرامل لين تولع اللمبات بدون ما يشتغل الموتر. الطريقة الثالثة نروح لزر الفتح وزر القفل، واللي تسويه طبعا البرمجة كلها واحدة سواء فتح أو قفل. إذا تبي الباب ينفتح مع تطفية الموتر علق عليه هنا يعطيك فليشر، وبكذا تفعل فتح القفل مع تطفية الموتر. ونفس الطريقة تسويها بالقفل اللي هو عشان يقفل الموتر إذا مشيت، نفس الطريقة تسويها هنا، لكن لازم تعيدها من أول، تطفي الموتر تفتح الباب وتسكه، وبعد ما شغلنا السيارة نعلق على الزر وننتظر لين يعطينا فليشر. الآن تفعل. راح نجرب نعشق ونمشي، الموتر قفل وكذا تفعلت. بنشوف الآن هل هو يفتح. إذا طفينا الموتر فتح، ما يفتح لين نطفي الموتر. واللي ما عجبتها الحركة أو الطريقة حقة الفتح والقفل يقدر يلغيها بنفس الطريقة، يعني يعيد الحركة وتلغي. إن شاء الله أن المعلومة وصلت، إن شاء الله أن الجميع استفاد وشرحك واضح. استودعكم الله في أمان الله.